ايش بيك؟ يابا صدق ابن عمي مرض مات؟ اي يابا، رحمة الله عليه، استشهد قدام مدرسته بالانفجار. من قتله؟ اكو ناس يسمون نفسهم مجاهدين في سبيل العراق. ليش وضع كان عدو للعراق؟